السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الدول أو البلدان التي منعت من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للدول التي منع مواطنوها من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد في عهد الرئيس الجديد للولايات المتحدة دونالد ترامب، أكيد هذه الدول سوف أذكرها لكم بعد قليل. إذا في عهد الرئيس السابق للولايات المتحدة الأمريكية جو بايدن كان مسموح لمواطنو البلدان التي منعت الدخول إلى أمريكا بدون مشكل. إذا سياسة الرئيس ترامب عن الحزب الجمهوري هي سياسة مختلفة عن سياسة الرئيس السابق جو بايدن. أكد بأن الدول التي منع مواطنوها من الدخول إلى الولايات المتحدة قد بدأ هذا القانون سارع المفعول منذ 9 من شهر 6 الماضي من سنة 2025. وبالنسبة لهذا الإجراء القانوني الذي بدأ تفعيله من طرف شؤون الهجرة، وأكيد رأس الحربة الذي يسيس هذا القانون النظامي هو وزارة الخارجية الأمريكية بقيادة القرار التنفيذي من طرف الرئيس الجديد للولايات المتحدة دونالد ترامب. وسوف يأتي السؤال: لماذا هذا الإجراء القانوني لمنع دول بأسمائها من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ إذا الذي يهمنا هو أنه دول عربية، أكيد بعض الدول العربية محسوبة، منعت من الدخول أو منع مواطنوها للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نؤكد هذا الإجراء اشتغل عليه ترامب بتنسيق مع مستشار الأمن القومي الأمريكي لأجل حماية الأراضي الأمريكية من أي اختلال أمني يأتي من بعض الدول العربية. وأكيد هناك تشديد محكم على كل من يريد الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية على كل الأصعدة، والذين ينتسبون للدول الممنوعة، سواء عبر نقاط الدخول إلى الولايات المتحدة أو سواء عبر هجرة قانونية أو تأشيرات بشكل آخر. وهذا يدخل في صلب المعاملات التي كذلك ستتوقف بالنسبة لمن يريدون التقديم لعائلاتهم بالولايات المتحدة والذين ينتسبون لبعض الدول العربية من ضمن هذه الدول العربية التي أصبح مواطنوها ممنوعين من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نبدأ أولا بليبيا، ثم تشاد والصومال والسودان واليمن. إذن هنا أكدنا على 5 دول عربية هي ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أكيد في عهد الرئيس دونالد ترامب. إذن بالنسبة لهذه الدول دخل قانون المنع حيز التنفيذ من 9 من شهر 6 الماضي من سنة 2025، وهو سارع المفعول حاليا، أي يمنع كل من ينتسب إلى هذه الدول التي ذكرناها لكم، سواء ليبيا وتشاد والصومال والسودان واليمن، من الحصول على أيها فيزا للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد بالنسبة للمنع هو ينتسب لقرار تنفيذي، وهنا نؤكد على الرئيس ترامب. وأكيد كانت هناك دول مدرجة لمنعها أو منع مواطنوها للدخول إلى الولايات المتحدة، ولكن تم التراجع عن منع الدول الأخرى العربية التي كانت مدرجة في اللائحة لمنع مواطنوها من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن بالنسبة للدول العربية التي سردناها عليكم هي ال5، هي دول
التي القانون حاليا ساري عليها لمنع مواطنيها من الحصول على الفيزا والدخول إلى الولايات المتحدة، وهذا لأجل كما وضحنا لمنع أيها شبهات تهدد الأمن الداخلي أو القومي الأمريكي. وسوف يأتي السؤال المهم: هل ممكن لمواطنو هذه الدول الممنوعة من الدخول إلى أمريكا الدخول بطرق استثنائية أخرى؟ نؤكد الشرط المهم بالنسبة للذين يمكنهم الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية من هذه الدول الخمس. نؤكد على الذين هم مهاجرون مقيمون بالولايات المتحدة ولديهم الجرين كارد أو لديهم الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. هؤلاء رغم أنهم ينتسبون إلى هذه الدول الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، فقانون الهجرة الأمريكي يخول لهم ويحق لهم الدخول والخروج إلى الولايات المتحدة الأمريكية بدون مشكل، رغم أن بلدهم الأم قد منع مواطنوها من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك في حالة لديكم أكيد جنسية من بلد آخر، أي أنكم تحملون جواز سفر لبلد آخر، فممكن لكم التقديم على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بدون مشكل، ويخول لكم قانون الهجرة أن تدخلوا بسلام إلى الولايات المتحدة بدون مشكل. ولكن هنا يشترط أن نجدكم لديكم جواز آخر، أي يخص إقامتكم في بلد آخر، وهنا يحق لكم أن تقدموا على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ليس هناك من مشكل، رغم أن مواطنو بلدكم أكيد أو بلدكم منعت من الدخول إلى الولايات المتحدة. كذلك هناك تأشيرة أخرى تخول للحاصل عليها الدخول إلى الولايات المتحدة رغم أنه ينتسب للبلد التي منعت من الدخول إلى أمريكا، وهي فيزا سبور أي فيزا الرياضة. أكيد هذا المعني بهذه التأشيرة ممكن أن يدخل بهذه التأشيرة بدون مشكل إلى الولايات المتحدة. وكذلك ممكن لبعض المواطنين الذين ينتسبون للبلدان الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة في حالة أنهم سياسيون أي دبلوماسيون في بلدهم الأم ولديهم فيزا للدخول إلى الولايات المتحدة لأجل حضور إلى مؤتمر أو مثلا لحضور إلى أشياء مهمة تخص وضع بلدهم مشاركة مع الولايات المتحدة الأمريكية، فأكيد يحق لهم الدخول إلى الولايات المتحدة. هذا بشكل دبلوماسي ليس هناك من مشكل، رغم أن بلدهم ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وتسمى فيزا التي يعنى بها الرجال الدبلوماسيون. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. هناك بعض التأشيرات الأخرى التي تحتاج إلى دراسة قبل التقديم عليها، وتخول أكيد للمعني بها الحصول على الفيزا والدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بدون مشكل، رغم أن بلدكم ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة. وسوف نوضح هذا إن شاء الله في برنامج قادم عبر القناة. هناك تساؤل قد يطرح عن فيزا عمل أو فيزا استثمار أو فيزا سياحة أو زيارة علاج إلى غير ذلك من الفيز. حاليا التوقيف والمنع هو ساري المفعول على مختلف التأشيرات، وهناك تأشيرات أخرى كذلك هي تدخل في صلب هذا القانون المتعلق بالمنع، أي منع مواطنو الدول الخمس العربية للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، والتي سردناها عليكم قبل قليل. وهناك كذلك سؤال يطرح: هل ممكن لهذا القانون يتغير أو يلغى؟ نؤكد حاليا في عهد ترامب هو ساري المفعول من التاريخ الذي وضحناه لكم عبر البرنامج، أي من بداية 9 من شهر 6 الماضي من سنة 2025، وسوف يظل هذا القانون ساري المفعول. نعم، ونتمنى أنه لا يطول هذا الحظر أو المنع على هذه الدول العربية الخمسة. ونؤكد بأن ترامب حاليا يتقلد رئاسة الولايات المتحدة الأمريكية،
وممكن لهذا المنع أو الحظر يظل في عهدته خلال حكم الولايات المتحدة، وأكيد هناك سنوات سيظل فيها هذا القرار قيد يعني التنفيذ على أرض الواقع. وفي حالة تم انتخاب رئيس مستقبلا قادم للولايات المتحدة الأمريكية ما بعد الرئيس ترامب، ممكن لهذا القانون أنه يتغير ويلغى، لأن هذه الدول الخمس التي تم حظرها أو منعها من الدخول إلى الولايات المتحدة نعتبره ظلما أكيد لا يخدم مواطنو هذه الدول الخمس التي ذكرناها لكم. سوف يطرح التساؤل: هل ممكن لترامب أنه يغير أو يتراجع عن هذا القرار التنفيذي لمنع هذه الدول الخمس؟ حاليا لا يمكننا أن نجزم أو نؤكد بأن الرئيس ترامب سوف يتراجع عن هذا القرار، لأنه خلاص قد نفذ أو تم تنفيذه من التاريخ الذي وضحناه لكم، ولا يمكن التراجع أو التلاعب بالقرارات التنفيذية من طرف الرئيس ترامب ومستشاروه. إذا بالنسبة للقانون المتعلق بمنع مواطنو الدول الخمس من دخول الولايات المتحدة الأمريكية هو ساري المفعول حاليا، وأكيد هو معمول به مستقبلا على جميع التأشيرات، إلا في حالات استثنائية التي وضحناها لكم ممكن لها الدخول إلى الولايات المتحدة. أي هناك بعض الفيز المستثنات ممكن لأصحابها رغم أنهم ينتسبون للبلدان الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة، ممكن أن يدخلوا بها بدون مشكل إلى الولايات المتحدة. ونرى بأنه هذا القانون ليس فيه أي شيء يدعي الخوف على الأمن الداخلي الأمريكي أي الأمن القومي، بل هناك أفكار تحوم لدى ذهن ترامب غير مفهومة، وهي تدرس ما وراء الكواليس. ونؤكد هناك دول أخرى ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية لا تهمنا، بل الذي يهمنا أكثر وأكثر للتأكيد هم الإخوة والأخوات العرب بدرجة كبيرة. إذا كل شيء وضحناه لكم عن البلدان الخمس العربية المحظور والممنوع مواطنها من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أكيد ليبيا، تشاد والسودان والصومال واليمن. إذا البلدان الأخرى التي لم نذكرها كبلدان عربية أكيد هي غير ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بل البلدان التي ذكرنا هي الممنوعة فقط بين قوسين. إذا لا داعي لكي تقلقوا. وهنا نؤكد على الإخوة الذين هم من سوريا ومصر وإلى غير ذلك من البلدان الذين ممكن أنهم يطرحون التساؤل بقلق. إذن لا داعي للقلق. 5 دول التي ذكرنا لكم هي التي حاليا ساري المفعول عليها في قانون المنع من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.